بلش يومي بالسيارة، ما كنت رايحة مشوار عادي، كنت رايحة عند أهلي. بلش يومي عند أهلي بفنجان قهوة، يعني شو أطيب من ريحة القهوة وسيرة الحبايب. في شي بهالبيت بيطمن القلب، ريحة القهوة، صوت الضحكة، حتى السكون فيه ريحة ما فيها تكلف. كل شي طبيعي مثل الروح لما تكون بين ناسها. فنجان القهوة عند الأهلي مو بس بداية يوم، هو شحن طاقة، هو حنية، هو دعوة بالخير ما بتنقال بس بتنحس. وهيك كان أطيب فنجان قهوة من إيدين ست الحبايب. وبعد هالقهوة لازم نجهز للغدا. ودخلت على هالمطبخ وكأنها داخلة على ساحة معركة. بلشت بالرز البسمتي ونقعته، وحطت على الغاز الدجاج بعد غسيله. بعد ما غسلته كتير منيح ونقعته بالخل، وبعدين غسلته منيح وحطيت له شوية بهارات من بصلة لقرفة للومي لورق غار وشوية من هون وشوية من هون، وهيك دائما بتقول. استوى الدجاج عنا وحطيت له التبلة تبعيته. جهزنا هون عدة السلطة، من الخيار للبندورة للبقلة للملح لبصلة لنعناع يابس. ويا عيني يا عيني على الروايح اللي صارت تفوح هون وهون. الفرن اشتغل والريحة والله، والجيران عرفوا انه في شي طيب عم يصير عنا. رز مفلفل والدجاج مستوي بدوب، وحبات الرز نقعت منيح. وبلشنا بتصويل الرز وغسلناه كتير كتير منيح، حطينا زيت ومعلقة سمنة على الغاز وحطينا حبات هالرز مع البهارات، كل واحد عنده بهارات خاصة فيه بطريقة المندي، ما حقلكن على طريقة معينة لأن كل واحد عنده نفس شكل وطريقة شكل باختيار البهارات المناسبة، بهارات مندي وملح ولومي وقرنفل. وحطينا مرقة الدجاج فوقها ورح ننتظرها لحتى تنشف المية تبعيتها ونوص تحتها على الأخير. هيك صارت معنا السلطة جاهزة، حنسكبها بزبادي التقديم وحنعمل الصوص تبعيت المندي كمان حنسكبه ونحضر كل شي. وهيك صار معنا كل شي جاهز. الرز نشف معنا، حنحط الملون. بعد ما حطينا هالملون حنجيب فحمة وحنشغلها فوق الرزات مع معلقة سمنة، ورح نكمره منيح منيح الرز لحتى يتعشق ريحة هالفحمة. يا عيني يا عيني على هالروايح اللي عم تفوح هلا، روايح بتاخد العقل. شوفي الرزات، كل رزة واختها، يا صحتين ويا هنا ويا عافية على قلوب كل مين أكل. وبعد كل هالشي اجت اللحظة الصعبة، خلصنا الأكل وصار دورنا بالجلي، ومن كلمة لكلمة صار المطبخ عم يبرق برق. يا محلى النظافة ويا محلى ريحة النظافة من بعد تعب نهار كامل. هيك بيمرق نهار بسيط بس فيه كل شي بنحتاجه، قهوة، طبخة من ايد امي، وضحكة من القلب حوالين المجلى. الحمد لله على الاهل وعلى التفاصيل اللي منعيشها.